البطرمان ده لازم حرفيا يكون موجود في كل بيت، قنبلة فعلا من الفوائد، ورهيب لتقوية العظام وكمان لآلام المفاصل، وكمان لتقوية عظام الأطفال، وكمان غني بفيتامين د، وكمان لتقوية المناعة لدخول الشتاء. هنحتاج أول حاجة كوباية من التين المجفف، وهنضيف كمان 9 تمرات، وهنبدأ ان احنا نقطعهم قطع صغيرة كده بالشكل ده. بعد كده هنجيب الكبة بتاعتنا، وهنبدأ ان احنا نضيف التين والتمر، وهنضيف عليهم كمان حوالي من 5 ل6 معالق من زيت الزيتون البكر. هنضيفهم بالتدريج كده بالشكل ده. هبدأ ان انا اضرب المكونات كده في الكبة كويس جدا، وهضيف ربع كوباية من المية المغلية وباقي كمية الزيت الزيتون، وهبدأ ان انا اضرب تاني لحد ما يتحول معانا كده المعجون بالشكل ده. ده كده القوام المظبوط. هنضيف بعد كده ربع كوباية من السمسم المحمص، وربع كوباية من حبة البركة. هنقلب المكونات دي مع بعض كويس جدا بالشكل ده، وكده يكون الخلطة بتاعتنا جاهزت. ده كده القوام المظبوط معانا. بعد كده هنجيب بطرمان يكون مغسول كويس وناشف ومعقم، وهبدأ ان انا اضيف الخلطة اللي احنا عملناها. الخلطة دي غنية بفيتامين د، فيتامين ألف، وفيتامين سي، وكمان بالكالسيوم، وكمان بتحفز البكتيريا النافعة، وكمان مفيدة جدا للهضم وتقوية المناعة، وبجد رهيبة للأطفال. لو احنا في مرحلة نزول الوزن هناخد منها معلقة كل يوم. المعلقة فيها حوالي 90 سعر حراري. اعملوا الوصفة دي فعلا هتستفيدوا منها جدا، وكمان طعمها تحفة. بس كده كده تكون الوصفة خلصت. ولو عجبتكم الوصفة قولي رأيكم.